الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اليوم نقدم لكم وصفة تقليدية قبائلية 100%. هذه الوصفة صحية تاع البصل والأعشاب والحشاوش. نواصلوا المقادير. عندنا بصل، من الأحسن هذا البصل الطويل الأخضر. إذا حبيتوا تقطعوه كامل، إذا حبيتوا ديروا هكا نصو برك، ديروا غير هذا، بصح من الأحسن ديروا هذا. إذا حبيتي تخلطيه مع هذا، أنا درتو كامل وزدت هذا، غادي نقطعو معاكم. من الأحسن يكون خضر. عندنا هنايا قزبر، معدنوس، قزبر كرافز عفوا ومعدنوس، قزبر كرافز معدنوس. عندنا النعناع خضر، اللي ما عندوش نعناع خضر يدير اليابس. وهنايا عندنا فلفل حار مقطع، وهنايا اللي ما عندوش فلفل حار خضر يدير مجفف ثاني. وهنايا عندي الزعتر والحبق والفليو. غادي نهضر لكم على الفليو اللي هو يتندار مع البصل. الفليو والبصل، الفليو لازم يكون في هذه الوصفة. ما عنديش فليو، عندي هنايا مجفف فليو خضر، عفوا فليو يابس. هنا عندي الزعتر يابس شوية شوية. هنا عندي ثوم مقطع قطع صغيرة كيما البصل. والتقطيع تاع البصل هنايا يا البنات يكون ما هو خشين ما هو رقيق من الاحسن. وثاني عندنا شوية خمارة شوية برك، وعندنا الملح حسب الرغبة، وعندي زيت الزيتون ولا زيت المائدة. وهنايا عندي سميد يكون هكا ما هو ماشي la fine، يكون هكا شوية خشين متوسط، ماشي تشيشه، يكون متوسط عادي. ونمروا لطريقه التحضير. اول خطوة نديروا البصل هذا اللي قطعناه، نديرو قزبر معدنوس وكرافز راهم كاع هنا كامل. هنايا درت نص ربطه تاع معدنوس، نص ربطه تاع قزبر، نص ربطه تاع كرافز، نص ربطه. هنايا عندي كيلو ورطة تاع بصل، بصل طويل الاخضر. اذا حبيتو كيما قلت لكم، اذا حبيتو ديروا هذا برك، واذا حبيتو ديروه كامل كيما حبيتو، بصح من الاحسن هذا، ديروا هذا فقط من الاحسن. والفليو ايضا مهم في هذه الوصفة، ما عنديش ودرت اليابس، حوست على اليابس، الفليو ما لقيتوش. وهنايا عندنا النعناع هكا حوالي نص ربطه ثاني. هذه الوصفة تحتاج حاجة خضراء، اذا ما كاش ديروا اليابس، l'essentiel تطلق هذيك الريحة، بصح الاخضر من الاحسن. عندنا هنايا الفلفل الحار الاحمر، واذا ما تحبوش الحار ما ديروهش. اذا ما كاش الفلفل الحار الاخضر مش متوفر ديروا اليابس. وهنايا نديروا الملح، نديروا شوية خمارة هكا حوالي ملعقة صغيرة، والثوم راس صغير قطعوه هكا قطع صغيرة ثاني. ديروا زيت القبايل، هنا ما ديروا هذا الحشيش طاح عليه شوية، زيت القبايل ولا زيت مائدة عادي. نخلطوا بهذه الطريقة وتعجنوه، on dirait راكم تعجنوه كاش حاجة. نعجنوها البنات بهذه الطريقة حتى يذبال، راكم تشوفوا حتى يذبال ويطلق هذاك الماء. والملح ذوقوا على الملح. ندير شوية الزعتر والحبق والفليو المجفف، ديروا كاع الاعشاب اللي تحبوهم. هنايا نديرو السميد. هنايا السميد هذه الخلطة تكون اكثر من السميد، فهمتوني؟ هكا يا البنات، شوفوا تزيدوا في السميد حتى يتلم. شوفوا هنا تعرفوا بلي راه تلم. ذوقوه على الملحة. انا درت كمية كبيرة، نتوما نقصوا على حساب افراد العائلة. والحار ثاني، الحار ايضا على حساب اهل البيت يحبوا الحار ولا لا. بهذه الطريقة. هنايا البنات بعد ما لميتهم قسمتهم خرجوا لي 4 كرات، وهذه الكره نبسطوها نديروا لها خبيزه رقيقه، ما هي رقيقه ما هي خشينه، ومن بعد نطيبوها ومن بعد نكملوا يا البنات. شوفوا يا البنات بعد ما درتهم 4 كرات قلت لكم بعد نكملوا في رحبه. نديروا السميد، نديروا papier cuisson، papier في film alimentaire، papier cuisson كيما حبيتو، هكا باش ما تلصق لكمش. نديرو هكا سميد هكا، نقبضوا الكره تاعنا. شوفي كيفاش ملمومه، الله الله. هذه اكله صحية اب عن جده، هذه صحية 100%. هذا بالمفروض كي ناكلوها ما يليقش نشربوا وراها الماء، parce que علاه غادي نغمسوها بزيت الزيتون. في صحن التقديم غادي تشوفوها كيفاش تتقدم. كيما هكذا ديروها غير بيديكم، ni حلال ni والو، و essayez كيفاش تلموها بهذه الطريقة. عاونوا رواحكم بالسميد كيما هكذا. قلت لكم هذه الاكلة ناكلوها نغمسوها بزيت الزيتون، وبالمفروض كي ناكلوها ما نقش نشربوا الماء وراها، على الاقل نقعدوا نص ساعة ولا ساعة باش نشربوا الماء. اذا حبيتي تشربي الماء شربي قبل ما تاكليها، هكا باش تكون مفيدة في الجسم، باش تخدم في الجسم تاعك. بهذه الطريقة ما تخشنيها ما ترقيها. حكموا الطاجين تاعنا، نديروا له شوية زيت ونمسحوه بال papier هكذا، absorbant هكذا. وهنايا الخبيزه اللي راكم تشوفوا فيها هنايا، اذا خفتوها ما تكبروهاش صغروها هكذا. Voilà، نحا facilement. شوفوا بال papier خير، papier الاخر papier cellophane احسن. هكذا ولا شوية سميد هكذا، هكا سكموها. خلو الطاجين يسخن مليح مليح باه ديروها وهكا طيب. خطره على خطره ديروا لها هكا، دوروها هكا باش طيب كاع من جوايه، والنار تكون متوسطه، ما هي عالية ما هي ناقصه بزاف، تكون متوسطه. واللي يحبها رقيقه يدير رقيق، واللي يحبها خشينه يدير خشين، على حسب الرغبة. سقموها بهذه الطريقة، نخلوها طيب كما قلت لكم. كل 5 10 دقائق ديروها هاك باش تطيب كاع في الجوايه. ومن بعد نديروها من جهة واحدة اخرى، نقلبوها من جهة واحدة اخرى ثاني نفس الطريقه. كي نقلبوها نقدروا نديروها بهذيك تاع الحطبه، نعاونوها كيما هكا كي نقلبوها. بصح هكا ما نقدروش نديرو حطبه، sinon نديرو مرات cicatrice. حنا مانيش حابين هكذاك. Voilà، كيما راكم تشوفوا قلبتها طابت. كي درنا لها هكا طابت كاع في الجوايح. دروك نستخدموا هذه. بعد نتلاقاو في صحن التقديم. هو البنات بعد ما طيبناه كيف كيف، هاو كيفاش خرج لنا. شوفوا طيبوه على هكا يلقى يجي حميمر. نقطعوه كيف كيف. هذه الأكلة صحية 100%. قطعوه. شوفوا كيفاش خرج لنا. راه سخون البنات، والله راه سخون. شوفوا غادي ندوقو كيف كيف. هذا تاع التغماس بزيت القبايل. ندوق معاكم روعه. ها هو البنات النتيجة الاخيرة مع زيت القبايل. كما قلت لكم ما تشربوش الماء وراه حتى بنص ساعة، حتى بنص ساعة حتى ساعة هكا باش يخدم في ال corps تاعكم.